السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا شباب؟ أخباركم طيبين؟ أي شيء بالماكينة أو تنظف تروث أو أي شيء تفك سوي بطارية عشان البرمجة ما تضيع لك. نفك هذه، نفك المسمار هذا، عندكم هذا وهذا وهذا، ومع حقة البنزين في هنا واحد وداخل واحد وداخل واحد. ايه كل شوي يبكي نفكك الحين كم نفكك. هنا في مسامير بعد هذا مسمار واللي تحته، في مسمارين تحت ولا اصور عليكم، وهنا في مسمار بصور بعد لكم شغل ثالث اصور. هذه هي بتشوف هذا المسمار الفلاش طفى من الحرارة. المهم تحت هنا ان شاء الله يبين بس في مسمار، ما ادري اذا يبين ولا لا. في مسمارين هنا تحت، في مسمارين يعني انك تفكهم من تحت من كذا او من فوق كذا على فوق. هي 4 قاعد، تفكها من القاعدة من فوق على فوق عشان تبقى القاعدة تحت مثبتة يعني. طبعا لازم تفك ذولي كل اسلاك الكهرباء، بنفكهم كلهم مفكهم عليه. في له مسمار طلع له، في له مسمار هذا من هنا موجود هنا، وهذا بعد نفس السالفة مسمار. فك القاعدة مع مسمار يا ابوي. فككت الحين اغلبها. يعني مرة عندكم كليبسات لا تفكونه، ما يحتاج تفكونه، فكوا مسامير. بس انا ما فهيت اول في البداية، ما فكيت مسامير، فكيت دوري ما استوعبت عقب فكيت. كليبسات موجودة عندي فكيتها كاملة، بس باقي الهوزين ذوي. طبعا المسامير اللي هنا كلهم 12، اللي هو تبتين الثلاجة كلهم مقاس 12، اللي هو الحبة ذوي. باقي الهوز ذا، وش باقي بعد؟ باقي الهوز ذا اللي هنا حق التاج. خلاص كذا طلع. طبعا قبل غسيل لازم تفك الربل عشان ما ينشف، تفك بشوي شوي. شوف كيف ترتبهن هنا. هذا بيستمر رقم 2 3 4، هذا 1. رتبهن عشان تجنس مكان. شوفوا تاخذ زيت ماكينة الربل.
خلصت. هذا الباقي كله اسلاك كهرب. باقي البوابة كله يترجع اسلاك كهرب. شوفها من هنا اسلاك الكهرب اللي فكيتها من الثلاجة ترجعونها كلبون تكبسونها. خلصت تأكدت كل الاسلاك مضبوطة، شبكت كل شيء. اشبك البطارية، اخر شيء بطارية. لما تأكدت ما في شيء مفصول، عشان ما تولي عندك لما تشيك انجن ولات مشكلة. لازم تروح تبرمج ولا انك تفصل في البطارية اللي تشبك. ما ادري اذا يضبط. اذا شبكت السلك المفصول ضبط سلام. بسم الله. ما يشتغل اصلا من اول دقة، اصلا ماني مشغله على طول لان البنزين كله طلع. بسم الله. شغل دقتين ثم الدق. لا ما شاء الله الامور 100 بس رجع كل شيء تصفر حتى عداد البنزين. يا الله شوف الجوال محتر. لا الامور كويسة. وش فيه؟ أنا بعد مرة واحدة البرمجة حقتي. الحين شوف مثلا شغلها فتحت، صارت قفلت قصدي. طفي المكيف فتحت. فجأة بخليها ما تفتح مرة، خليها أنا بنفسي أسويها. تعلق على هذه وهذه والتسكير، ضغط تسكير بس. شفت تفتح معك الأوتو. يلبيه يوم تفتح معك الأوتو كذا تحط عاد 20 وخلاص. مظبيطه الوضع 100 خلاص. شوف الحين نشوف الموتر عشان الشغل يبان صح. اشتغل بنفسك عشان ما في لا تقول لي كليبس كسرته ولا حاجة انكسرت. أهم شيء يا شباب لا تنسون الدعم بالله عشان نمشي للأمام. إن شاء الله قريب ننزل لكم بعد تغيير صفاية البنزين. شيخ والله اللي بيشتغل فيها نصيحة مني، اللي بيشتغل فيها ياخذ له كل شوي يريح. أنا نفسي ترى أريح كل شوي، كل 10 دقائق أقل أريح. عشان إيش؟ عشان شو اسمه، عشان أظهري ولا مرة. والسلام عليكم، يعطيكم العافية يا شباب على المتابعة. إن شاء الله ما كنت طولت المقطع إن شاء الله يا رب.